صحيتو l'équipe. غير كيما جماعة الخير درت لكم هذا الفيديو دا تشوفوا مليح جماعه، وين حكيت لكم على 12 console لازم نشريهم ولو نبيع السيارة تاعي. وكي قريت التعليقات خوتي مت بالضحك، على بالكم بلي كاين بزاف من العباد راحوا في الخيط خوتي، عم بالهم بلي انا مريض راح نبيع سيارة باش نشري console. باينة بلي كنت نقصر خوتي هذه، حتى ونقول لكم هذه حاجة باينة خوتي مفروغ منها. انا ما نقدر نبيع console باش نشري سيارة، ما نقدر نبيع سيارة باش نشري console، ما نخلطش خوتي السيارات نخدم بهم و les consoles هواية. المهم خوتي 12 console هذوك ولاو 11، لانه الحمد لله خوتي شفتيها وحده، وباذن الله نجيبهم كاع خوتي وحده تلو الاخرى étape par étape، والله غير نجيبوهم كامل باذن الله. واش راح نقول لكم جماعة، ال console هذه مازال واحد ما شافها خوتي، لانه même جماعة الانستا اللي toujours يشوفوا جديد هما الاولى خوتي، والله غير ما درت لهاش même pas story، قلت هاد الخطرة نسبق فيكم نتوما خوتي جماعة اليوتيوب. وشباب واش راح نقول لكم، نقول لكم من دوك واش بعت باش شريت هاد ال console، ولا خليه في نهاية الفيديو نقول لكم. مفيد شبيبة كالعادة والعوايد راح نديروا لها unboxing، نحكوا عليها نقصروا عليها ولا ما نطول عليكم بزاف. خلونا نروح نبدا في الفيديو ديالنا. Guys welcome back جماعة الخير. اولا خوتي راني حاب نطلب منكم السماح نتوما شبيبة، سمحوا لي خوتي لانه طولت عليكم شوية، على بالي بلي هاد الايام راني نطول شوية. شنو خوتي كنت عطله، واش بنادم انا يا جماعة ما عنديش congé ولا الواحد يتهلا شوية في يماه في ولادو في العائلة تاعو كدا منا زميلي congé خوتي. عم بالكم انا نجوز حياتي كامل في اليوتيوب هكذاك، والله ما ريحت vraiment بزاف خوتي، خرج شوية الدراري ما كدا من هنايا. شنو الواحد باش يدي congé تاع الصح خوتي لازم يخرج، مازال ما خرجش خوتي لانه عباكم عندي واحد المشروع ان شاء الله راني حاب نروح لليابان جماعة الخير باذن الله. اذا نجح لي واحد المشروع، اذا نجح لي ان شاء الله والله غير نعطيها لتماك، بالك في اكتوبر ولا في نوفمبر. المهم شبيبة نحكوا على المفيد واللي هي ال console هذه خوتي. على بالكم باللي مادام شريت هاد ال console c'est que كنت متمنيها خوتي واني حاب نشوفها، يعني كنت حاب نشوفها في المجموعة تاعي خوتي. وال console هذه يا شبيبة على بالكم باللي كانت قدامي وما شفتهاش، والله ما شفتها يا خوتي، فماشي كانت قدامي هنايا، كانت تسماك قريبه ليا وما شفتهاش. وين لقيتها خوتي؟ لقيتها عند الحانوت تاع les jeux Select Game Store، وتمنوا بربي خوتي نطلع عندهم يا اخي، اقسم بالله غير ما شفتها خوتي، tellement عندهم بزاف السلعة الله يبارك. على بالكم باللي انا كي نروح لتماك تبحر لي خوتي les jeux les consoles les collectors les goodies كدا، تبحر لي خوتي. حتى من غير كيما بعث لي واحد فيكم في الانستغرام جماعة قال لي خويا رفيق ال console هذيك كنت تحوس عليها عم تشوفوها Select Game Store، هو غير بعث لي ال message خوتي، عيطت لهم قالوا لي oui خويا رفيق كاينه disponible. طلعت نجري خوتي، طلعت نجري négocier ديتها عليهم. المهم شبيبة واش راح نقول لكم دوك، هذيك ال console هذه خوتي بلا ما نبقى نطول لكم في التشويق وكذا، دوك نعطي لكم indice خوتي. بعد Nintendo Switch Lite édition Pokémon، موراها Nintendo Switch OLED édition Pokémon ايضا، وبعد Nintendo Switch OLED édition Zelda Tears of the Kingdom. الحمد لله خوتي جبنا فيها Nintendo Switch Animal Crossing edition. يتسمى دوك انا خوتي لي jamais اللي كسبت Switch ولاو عندي 4 les Switch وفي 4 collector خوتي، ما كاين حتى وحده فيهم حطبه. وفي جماعة حنا ال console اللي تهمنا هي هذه اكيد، لانه هذوما كامل déjà درنا لهم unboxing خوتي، تسمى كنعاودوا نحوهم هكذا من ال côté voilà، غير بالعقل. على بالكم بلي انا maniaque جماعة، انا بالنسبة ليا العلبة لازم نستحفظ عليها ب maximum خوتي، ال maximum. المهم شبيبة ال console هذه دوك نصورها لكم déjà باش تشوفوا العلبة تاعها. قبل ما نوريكم تصاور خوتي حبيت ناكد لكم باللي scellée جماعة، scellée ماشي كامل مفتوحة خوتي، باش est-ce que تبان لكم هكذايا. عودوا شوية دوك نحط لكم شوية تصاور. ال console هذه يا خوتي ماشي مفتوحة، يتسمى كحب يقول باللي حنايا شبيبة اللي راح ندشنوها. تنقول لكم حاجة خوتي، من les Switch هذوما كامل ما عندي مازال ما شفتش علبة شابه كيما هذه خوتي الله يبارك. surtout ال thème تاع Animal Crossing هذا شبحها. شو خوتي l'avant تاعك اش داير؟ شو جماعة عم كاتبين لنا هنا باللي يجي معاها download code، code téléchargement. Dommage ما يجيش معاه jeu complet خوتي، معليش من بعد نشريه، جاي مع الكود برك. هنا في ال côté راه يقول لك واش فيها inclus يعني لا غير خسارة، معليش من بعد نجيبوا اللعبة الاصلية خوتي. Côté اللي من اللور راه يقول لك واش تجي فيها، تجي هي Switch، les Joy-Con، chargeur، dock، support تاع les Joy-Con، dragon، ال câble HDMI والناف هذا وشنو تبان لي الكود الله اعلم. هاي لك من الفوق خوتي، هاي لك من l'arrière تانيك شابه بالبزاف من l'arrière خوتي بي علامة. وهنايا من التحت هاي لك كيتبان لكم باللي scellée خوتي، يعني وريتها لكم من قبل جماعة، هاي ليك باش تزيدوا تتاكدوا 100%. على كل حال حنايا دوك نطرطقوها خوتي، mais شنو لازم لها موس صغير parce que مانيش حاب كاع نفسد لها العلبة تاعها. قبل ما ندشنوها خوتي وقبل ما ننسى تانيك، شوفوا واش عطاو لي Select Game Store من عندهم خوتي. Pokémon Danger Mystère les portes de l'infini تاع 3DS، هذا كان خاصني خوتي 3DS parce que عندي بزاف les Pokémon في 3DS. جابوا لي قبلو تانيك خوتي ال Pokémon Violet هدايا اللي راني نلعب فيه في هذا الوقت خوتي، راني نخدم فيه. على بالكم باللي البوكيمونات اللي عندي في ال Switch كامل ختمتهم. مازال ما شفناهمش كامل خاوتي، ومن بعد نشوفوهم. وجبت غير كيما للبارح هذا البوكيمون اركيوس، هذا درته لكم في ال story تاع الانستغرام خوتي. بالكم plus tard ان شاء الله، لانه ماشي هو موضوع هذا الفيديو، ندير لكم فيديو على كاع الالعاب تاع السويتش اللي راهم عندي، parce que كنت شوية فقير خوتي في العاب السويتش، ماشي شويه، كنت بزاف فقير في الالعاب تاع السويتش، mais دوكا هذيك الحمد لله خوتي راني m'avancer فيهم très très bien. صح مفيد جماعه. Bon خوتي هذه والله غير مشكليش، على بالكم انا رحت جبت موس صقير، mais شنو لازم نروحوا لها vraiment غير بالعقل خوتي، parce que هاد العبسيسه اللي راهي فيها شوية شويه. بسم الله يا ربي برك تسهلنا. هذا ما كان لا بغا نكوبي كالعاده. صعابت خوتي. One eternity later. ايوه normalement c'est bon خوتي. يا très bien وطلع، هاي تربح. هاي خوتي عباكم باللي الكرتونه مهمة جدا عندي. C'est bon frère صح. بسم الله. جماعة كيفاش تفتح؟ Est-ce que ما راهيش اي والله هكذا يا هكذا، ولكن راهي معكوسة. لازم guys تجي هكذا. والله غير سمحوا لي خوتي، على بالكم باللي normalement ك youtubeur n'investi في trépied واحد اخر وفي كاميرا واحدة اخرى. mais شنو كاميرات شوية غاليين، شوية غاليين خوتي، والله غير ما عنديش امكانيات باش نشري واحدة اخرى باش نديرها هنايا عند راسي خوتي، تسمى تشوفوا كيما راني نشوف انا directement. المهم انا نسيي نبين لكم واش راني واش راني نشوف. Les سويتش يعني كاع يجوا هكا خوتي. يا bon déjà غير فتحتها طحت في هذه، يعطوا لكم العبسيسه واش كاين واش ما كاش كدا. هي هاي اللي كاش تجي خوتي. Voilà l'écran تاع السويتش و les Joy-Con ان شاء الله برك هكذايا راهم يبانوا لكم guys. صح بسم الله. نبداو ب les Joy-Con خوتي، زروقه وخضر. سبحان الله غير كيما درت لكم فيديو عليها شحال عندها 10 ايام هكاك à peu près جماعة. واليوم راهي عندي هنايا، وعن قريب تزيدو تلقاو هنايا PS 4 Pro 500 million édition، هذيك PS 1 كلاسيك، كاع هذوك les consoles اللي حكيت لكم عليهم. صح جماعة. الشباب les Joy-Con زرقوا بالخضر كيما قلت لكم خوتي. Voilà شوفوهم بالوحدة خير. هذه هي الزرقاء. Voilà خوتي اللي فيها ال B ال X ال Y ب l'arrière يجو سمبولي بالابيض، وهذه هي الخضرة خوتي اللي فيها les croix directionnelles، joystick تاني gauche ال moins منايا، وال bouton هذا اللي من تحت اللي باش ديروا بيه les captures d'écran. Voilà خوتي هاوليك. اما l'arrière بيوضه كيف كيف. Voilà هذه يا جماعة بالنسبة les Joy-Con. ومن بعد هذيك خوتي عندنا l'écran تاعها ولا ال console هي صح. بسم الله غير بالعقل. روعيشه خوتي، هذه ماشي OLED باش نتفقوا زين، هذه ancien modèle. وعلى بالكم بلي والله غير في الخارج خوتي راهي غالية. قلت لكم بلي ال édition collector كاع غاليين في الخارج، راهي دير 500 اورو حتى ل 700 اورو. اما هنا والله غير مازالهم يبيعوها بالسومه تاع الحوانت القلال اللي عندهم، مازالهم يبيعوها بالسومه القليلة. في الكود فيها les thèmes خوتي، فيها les thèmes هنايا، فيها les thèmes تاع Animal Crossing. المهم هاي ليك من القدام كاش تجي. Voilà دوك نحط لكم تصاور خوتي parce que راهو الضو شوية، pourtant راني جبت ال ring light. و l'arrière الشبيبة شوفوا شا فيها. Normalement يبان لكم هكذا مع الضو، يبان très bien. نشوف فيها خوتي في هاد les thèmes هادوما تاع Animal Crossing. في الواعر خوتي، يا في الكوده في الشباب كلشي مبروك افينو. هاي بصحة عليك. هاي صحة. موراها واش عندنا جماعة؟ واش عندنا موراها؟ نحو هاد الكرتونه وتحت في الكود خوتي، تحت directly في الكود. هاوليك الكود تاع اللعبة ما غطاوهش même pas يا ابن عمي خوتي. هذا الكود تاع اللعبة اللي انا ما راحش نستعملو، ما نكذبش عليكم، نخليه هكذايا parce que انا والعاب ال digital زوج ما نتفاهموش خوتي، انا والعاب ال digital ما نتفاهموش كاع. زيد شو موراها واش عندنا؟ واش عندنا هنايا؟ عندنا les dragons خوتي، هادو بلا ما نفتحوهم parce que انا ما نستعملهمش. هادو ما جماعة كيف كيف خضر وزرق، هادو ما خوتي اللي يلصقوا في les Joy-Con، parce que باش كي تحبوا تنحوا ال Joy-Con تسمى تنحوهم وتلعبوا ب l'écran وحده كيما مضاري نوريكم دوك شوية هكذا نشوفوا. هادو ما تلصقوهم في ال Joy-Con باش هادو ما تربطوهم هنا بيديكم، تسمى باش on sait jamais كي ديروا les mouvements les Joy-Con هادوك ما يطيرلكمش في السما ويروحوا. صح هذه بالنسبة les Joy-Con. موراها واش عندنا هنا؟ عندنا. Support نتاع ال manette، هذا ولاو عندي شبوعي منهم خوتي. هاي ليك، هادو شفناهم déjà من قبل، mais on sait jamais اللي ما شافش les unboxings تاع les Switch اللي درتهم من قبل. هادو ما خوتي كي نحو les Joy-Con هكذا، كاينه واحد القفله هنايا من l'arrière نعبزوها ونطلعو. شنو غير بالعقل خوتي، يا ماشي فلقوها في نهارها هكذايا. ومن بعد هذيك هادوما نديروهم هنا خوتي، يتسمى تولي عندنا شغل مانيطه. Voilà هكذايا تشوف هكذا تولي شغل مانيطه خوتي. فهمتوا ال code؟ Est-ce que فهمتوا العقليه؟ ومن بعد هذيك ال Switch خوتي كيما قلت لكم normalement هذه تانيك فيها ال OLED فيهم. هذه ما فيهاش خوتي، مختلفه. ولا فيها هديه، فيها هذه، فيها هذه خوتي، فيها صغيرة برك ماشي كيما ال OLED الاخرين. باش تحطوها يتسمى شغل هكذايا تتكا هي، اذا راكو تشوفوا هكذايا وراكو شادين هديه وتلعبوا. ولا خوتي تحبوا تربطوا les Joy-Con كيما كانت من قبل، ولا تحبوا تشرو مانيطا pro باش كي تبرونشيوها مع التلفزيون. حاجة باينة بلي المانيطا pro ما تجيش مع ال console خوتي، تشروها وحدها. كيما هذه انا عندي édition Monster Hunter Rise. هادو هما اللي تابعني ويشفى، اللي بعث لي السيد هذاك اب المتابع اللي بعث لي ال mystery box هذاك الصندوق العشوائي من عنده. Voilà تسماك هذه فاش افضل خوتي كي تبرونشيها في التلفزيون مع ال dock راكم برطحين، تولي شوية كنتو تلعبوا ب PS 4 ولا ب Xbox 1 ولا مفيد. انا يا جماعة ما نكذبش عليكم نحب نشوفها تسماك باش تبان لي مكموله، نحب نشوفها هكذا ب les Joy-Con منحيين خوتي، تسماك باش انا ما نعياش. بصح l'écran تاعها ف l'ancien مبدل، لا دوك نشوفوا واش فيه حفايس différents على نسخ ال OLED. Bon déjà من تحت شبيبة راني نشوف هذا support. Bon هنا من تحت كيف كيف ال chargeur هنايا، تسماك هذه ديك العبسه تاع ال support باش تجبدوه كيما دوك تكيتها بليس وين تبلاصي ولا ال chargeur تاعها. Voilà هاوليك من الفوق عندنا هنا وين ندخلوا اللعبة خوتي، هذه هي باش ندخلوا اللعبة، parce que على بالكم بلي الالعاب تاع ال Switch صغار خوتي، صغار بالبزاف. هنايا وين ندخلوا اللعبة، عندنا هنا وين تشعل ال volume زيد ونقص. هادو هما les baffles، الله اعلم انا باش راني نشوف. و normalement هذا ما كان خوتي، غير اذا كان هاك عفسه واحدة اخرى وما بانتليش مع الظلمة اللي راني فيها. Voilà صح، خلونا نكملوا نشوفوا خوتي واش كاين تاني لداخل. عندنا الحاجة هذه مهمة بالبزاف تاني خوتي، واللي هي ال dock. ال dock هذا خوتي وشنو هو ال rôle تاعو او وشنو هي المهمة تاعو؟ هي باش كي نحبوا نبرونشيوها في التلي في الواعر، كي نحبوا نبرونشيوها في التلفزيون خوتي بلا قوة ضاربه خوتي. شاشة شا والله غير نصبر الكاميرا تريقلي شوية صوالحها، نقص لي الضوء. كتشوفوا لي شحال شباب خوتي، شتو ولا لا؟ ربعيشنا بي من اللور مكتوب Nintendo، فيها l'HDMI. هنايا عندنا deux ports USB كيما تاع ال OLED. هنايا والو، لو كان نقلعو هادية هادي تطلع، نزيدو نلقاو port USB واحد اخر وين نحطو ال chargeur وال câble HDMI. هاوليك شبيبة normalement يبانو لكم، هامليك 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 هنا هنا كاينين ثلاثة. تسماك ال dock هذا يا خوتي كيفاش حكايتو؟ يتحط هكذايا، تبعوا معايا مليح. ومن بعد هذيك ال Switch نحطوها هنا لداخل. تحبوا تنحوا لها les Joy-Con ولا ما تنحولهاش ما يهمش، bon باش ما تنحولهاش لازم تكون عندكم مانيطه. ومن بعد تبرونشيو ال câble HDMI الاخر la prise وتحطوها راكو تلعبوا في التلفاز. فهمتوني خوتي؟ هذه هي الحكاية. زيد تشوف انا ال dock هذا فاش ما نحبوش خوتي، خاف يخبش لي l'écran يا خو هكذا. كاين vaut mieux الواحد يدير لها protège-écran خير وخير. المهم موراها واش عندنا تانيك؟ عندنا هنا على حسب شان نشوف جماعة notice تاعها تاع ال console. عندنا câble HDMI. واخيرا عندنا ال chargeur. ال chargeur عندي شبوعي، mais شنو راني نستعمل غير تاع واسمها تاع ال Switch Lite. والكرتونه راهي اخوات خوتي. voilà يتسمى واش كاين في ال console en tout. دوك هذيك الشبيبة انا واش راني حاب ندير؟ راني حاب نقارنها مع les Switch الاخرين اللي عندي. دقيقة برك جماعه، نجبدو هادوما منا. اولا bon هي normalement ما تقارنش مع ال Switch Lite، mais باش تكون عندكم فكرة برك خوتي. هاي ليك دقيقة خوتي، عباكم انا maniaque ما نحبش، رانيش حابك كش طيح لك شي وحده ولا. هذه هي Switch Lite جماعه، édition Pokémon، وهذه هي ال Animal Crossing. شوفوا déjà كاين فرق خوتي، كاين فرق عجيب. bon Switch Lite خوتي على بالكم باللي Lite ما يتنحاوش les Joy-Con تاعها، هذه شغل console portable، les Joy-Con ما يتنحاوش وما تمشيش مع التلفاز. هذه اول Switch شريتها خوتي، شريتها على واحد immigré جديدة jamais utilisée. voilà هامليك. دوكا تيك نقارنوها خوتي مع Switch OLED édition Tears of the Kingdom. Les Joy-Con كيف كيف خوتي، تسمى نقدر نحي les Joy-Con تاع ال Animal Crossing ونديرهم في تاع ال Zelda. شوفوا déjà l'écran يبان كبير خوتي على تاع العادية، parce que هذه OLED Zelda وهذه هي ال normale. L'écran يبان بلي كبير عليه و qualité عليه خوتي. هذه بالنسبة من l'avant وهذه هي بالنسبة l'arrière. يتشابهوا شوية من l'arrière خوتي برك، هذه فيها les thèmes تاع Animal Crossing والفوقانيه فيها les thèmes نتاع Zelda Tears of the Kingdom. وانا اللي عجبتني الاكثر واللي راني نلعب بها بالبزاف هاد الايامات خوتي هي نسخه Pokémon Scarlet and Violet. Voilà l'arrière ومن القدام كي دايرة. Mais شنو خوتي باش نتفاهموا، قلت لكم باللي ال édition Pokémon، ال édition Zelda OLED، وهذه اللي من التحت écran normal ماشي OLED خوتي. Voilà دوكا ديك نتوما قولوا لي في التعليقات خوتي اما اللي عجبتكم الاكثر. انا ما نكذبش عليكم خوتي، اللي عجبتني بالبزاف هي هذه نسخه بوكيمون خوتي. قلت لكم بلي نلعب بها مليار هاد الايامات خوتي، ودوك نوريكم الدليل. صبروا عليا برك démarrer نوريكم بلي راني مع ال Pokémon Violet مليار خوتي. Voilà راهي قلعت شو شبيبة واش مصطالي فيها. Bon على بالي بلي ماش تبان لكم، mais هاي ليك كي كاين مشكل تاع ضوء خوتي لازم نصبر شوية، الكاميرا تنقص لي الضوء. Voilà هاي نقصت لي Pokémon Let's Go Pikachu، ال Pokémon Épée، ال Pokémon Home، وال Pokémon Violet هو اللي نلعب فيه هاد الايامات. Mais واش راح نقول لكم خوتي، انا ما يهمنيش قديمة ولا ماشي قديمة l'écran، تهمني بلي édition collector خوتي، وعلى هادشي اللي شريتها. ودوكا كان خاصني هي على بالكم les Switch فيهم بزاف les éditions collector خوتي، فيهم خاصني Splatoon 3 هذيك في ال OLED شابه بزاف هذيك خوتي، خاصني ال Monster Hunter Rise. Mais شنو نكذبش عليكم خوتي، انا ما عنديش امكانيات كبار باش ندبحهم كامل، impossible. تسمى كان مبازي غير مع les consoles اللي انا نحبهم شخصيا. قلت لكم جماعة الف خطره بلي ال collection حاجة شخصية personnelle، تسمى كل واحد يكوليكسيوني واش يحب هو، ماشي لازم نشري كلش ولا. Voilà واش كاين en grosso modo. Donc جماعة حان الوقت باش نقول لكم واش بعت باش شريت هاد ال console. ما بعت والو خوتي، حاجة باينة بلي ما راح نبيع والو. قلت لكم بلي انا ما نبيعش حاجة باش نشري حاجة، ما نقدرش نبيع زعما دوكا تيك console باش نشري console واحدة اخرى، sinon هكذاك ما نوليش مجمع خوتي، ما نوليش collectionneur. دوك زعما نروح نبيع انا Xbox زرقاء باش نشري هذه، ما كاش منها، نقدرش نديرها خوتي. هذه هي. ولكن نشكر بزاف الحانوت تاع les jeux Select Game Store اللي عاونوني مليار فيهم خوتي، عاونوني مليار فيها في السومه تاعها، ولا غير يعطيهم الصحة. وهذا ما كان خوتي، هذا واش كاين en tout. وخوتي عباكم بلي ما نقدرش نشعلها كي هي كي ال Zelda هذه لدرك مازال ما شعلتهاش جماعة، parce que ما راحش نلعب بهم ابدا، نلعب غير بهذه ال OLED pas plus. Même Switch هذه ما نلعبش بها خوتي، جربتها لكم خطره برك في الفيديو، ولكن هاد الزوج même اللي نشريهم plus tard ما نلعبش بهم، على نلعب بهم كامل خوتي، نلعب بوحده برك ça me suffit. Voilà هذا واش كاين grosso modo خوتي. انا وصلنا لنهاية الفيديو، نشكركم نتوما اولا خوتي، ونشكر بزاف الحانوت تاع les jeux Select Game Store. Même نتوما خوتي كش ما يخصكم que ce soit في ال site تاعهم ولا عندهم في الحانوت ولا. اي حاجة تخصكم عندهم خوتي اتصلوا بها، ما تنسوش تقول لهم بعثنا افينو، يتهلاو فيكم باذن الله، راح تلقاو كلش عندهم ان شاء الله. المهم جماعة الخير، انا وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم، وان شاء الله خوتي هذه البدايه، ومازال خوتي مازال نزيد نجيب les consoles ان شاء الله. وانا ما بقى لي غير نقول لكم نعاودوا نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله، وتهلاو في روحتكم. Peace.